سالي لي زامي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد في قناتي سناء الحكيم، القناه اللي دائما كنوعدكم فيها بامور ومواضيع متنوعه ومختلفه. وهذا الشيء اللي كاين في هذا الفيديو بالضبط، اننا اليوم غادي ندير واحد الحاجه مختلفه بزاف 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 على الحاجات حتى اللي كندير انا في عادتي اليوميه، لانني انا ماشي واحد الشخصيه اللي كتطبخ بزاف. اكيد عرفتوا الموضوع عن الطبخ من خلال العنوان. فانا واحد الانسانه اللي ما كطيبش بزاف، ولكن عزيز عليا ملي نطيب ندير شي حاجه فيها شويه الابداع. اليوم غتشوفوا في هذا الفيديو ماشي بزاف د الابداع، ولكن واحد الافكار اللي ممكن انها تفيدكم في السيمانه كامله، الناس اللي خدامين او اللي عندهم وليداتهم تيقراو، والناس اللي ما عندهمش الوقت، يعني الناس اللي ساكنين بوحديتهم وكيبغيو يوجدوا وجبات بالزربه وما يتعطلوش. فاليوم غادي ندير 3 ديال الوجبات اللي ساهلين بزاف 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 بزاف. ممكن تاكلوا وحده ديال الفطور بيان سور، وحده ديال الغداء، وحده ديال كاسكروط اللومجه كيف ما تنقولوا هنا. فهما حاجات اللي بساطين بزاف ورخاصين، وحتى ممكن انكم ديرهم في اسرع وقت، وممكن انهم يكونوا مناسبين جدا للناس اللي بغاو يديروا الحنيه. فبعد علاش انا اصلا درت هذه النوعيه ديال الفيديو؟ لانني انا حاليا في مدينه جديده. راه الناس الانستغرام اللي متبعين معايا لي ستوري عارفيني كاينه في مدينه جديده. نخلي لكم الانستغرام ديالي، مرحبا بكم فيه، التحقوا بيا وتبعوا معايا اليوميات ديالي في لي ستوري. فانا كاينه هنا واحد المده مؤقته، ما غاديش نبقى مده طويله، ولكن كاينه انا وبنت خالتي، فبغينا نديروا وجبات اللي صحيه وسهله وسريعه. فهذا النهار الاول ديالي قررت انني نصايب هاد الاكلات هادو وهاد الوجبات. انا كنقول فا بزاف ما غاديش نطول عليكم مازال، نخليكم مع اول وصفه، ثاني وصفه وثالث وصفه ديال هذا النهار. غنحتاج في هذا الفطور الشوفان، هذا الياغورت او الرايب اللي كيكون هكا 0%، نص تفاحه، نص بعويده، ونص بنانه. وغنحتاج حتى هذا البسكوي هذا ديال الشوفان والفواكه اللي تيتباع في لي سوبر مارشي، انا كنت شريته في الشمال. وبيان سور معلقه وجبانيه. فطوري لهذا النهار صراحه يلا هدقت منه، جا خطير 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 بزاف. وخلاص هاد الطريقه ديال البسكوي ديال الشوفان هكا كنفرطها من الفوق، يا سلام جات واعره بزاف. المهم تلاقاو مثلا شويه في وجبه الغداء. دابا الساعه تقريبا 12، فنوجد الغداء. انا غادي ندير الرز مع الخضره والكفته. فهنا قطعت بصيله، قطعت فلفله، قطعت 2 خيزوات وقرعه واحده كبيره، وخديت شامبينيون هذا ديال هاد الماركه هادي. عندي الكفته والرز ديجا سلقته ودرتو في هذا في الثلاجه. فانا غادي نوريكم كيفاش غنوجد هذا الشيء. غنشحر الخضره تقريبا كامله مع الشامبينيون، بعد نوجد الكفته وغنوريكم كيفاش غنبريزونطي. المهم هادشي كامل غادي ندوزو بالزربه باش ما ياخذش مده طويله في الفيديو. انا درت نص فلفله وبصله وحيده صغيره، نخليهم يتشحروا وابقي غنزيد عليهم لي شامبينيون. لي شامبينيون على الفلفله والبصله وكنخليهم يتشحروا واحد شويه، عاد نزيد عليهم بقيه الخضره. زدت دابا خيزو نخليه يتشحر، وحتى نزيد القرعه. عاد غادي ندير التوابل، نقدر ندير دابا شويه د الملحه غير باش تعطيني الماء ديالها.
دابا غادا نزيد القرعه كامله ديال ما باقي شويه ديال الزولي ملح شويه ونحرك. ابخي غادي ندير الكمون الخرقوم البزار والتحميره ونزيد شويه ديال الماء ونخلي كلشي كيطيب على نار مهيله. اي فوالا كيف ما تشوفوا زدت واحد نص كاس د الماء تقريبا ولا كاس لاروب مع التوابل وغنغطي هادشي كامل نخليه يطيب. انا كنبغي الخضره تكون طايبه مزيان، ما تعجبنيش هذيك اللي بين صوتي اللي باقا قاصحه وداكشي ما كناكلهاش. اي فوالا كيف ما تشوفوا ها الخضره كيفاش جات بحال هكا تماما. كنبغيها هكا طايحه ولا درت ليها بحال هكا تتقسم يعني طايبه مزيان. درت ليها زدت ليها مازال واحد شويه نص كاس الماء باش عاود طابت على الدرجه فكتولي بحال هذاك الخلطه الاسيويه اللي تيديروا لو درنا عليها صويا صوص وشي حاجات اخرين كانت غادي تولي بحالها، مي انا ما تعجبنيش داكشي. ملي قرب الغدا عاد غادا نوجد الكفته ونطبخ الرز. ها هو حطيته هنايا تريكي الرز حطيته باش يولي في درجه حراره المطبخ، وهذا غنخليه غنغطيه حتى يقرب كيف ما قلت لكم الغدا ونوجد الكفته باش نتغداو. دابا جا الوقت اللي نوجد فيه الكفته. خديت نفس المقله اللي درت فيها الخضره وخليتها بهذاك المريقه ديالها حيدت الخضره بنفسي ودرت بصيله تشحر وابخي البصيله غنزيد عليها الكفته. واحد الطريقه الناس اللي مثلا كياكلوا الكفته ما كيبغيوش ياكلوا معها الخبز ممكن تزيدوا معها الشوفان. انا واخا دايره الرز درت الشوفان غير باش نوريكم هاد القضيه انها ممكنه. كتزيدوا معها الشوفان تزيدوا لها الزيت والتوابل وكتزيدوها على البصيله فكنبقى منعك هكا الكفته ديالي وكنقلب فيها كتوجد كندوزو للتحضير اولا البريزونطاسيون التقديم. انا راه ما عنديش مع هادشي ديال الشوميشه وهادشي ديال الطبخ بزاف، ولكن كنبغي نجرب مره واليوم قلت نبارطاجي معاكم. في الاخر حطيت هذاك الخضره والشامبينيون ديالي سخنات مع الكفته. المهم ما خلطتهمش لانه بغيت في البريزونطاسيون نحط كل حاجه بوحدها وديك الساعه اللي بغى يخلط شي حاجه يخلطها. اي فوالا الشكل النهائي ديال البلا. درت الروز ناتور هكاك في هذيك الجهه، هنا درت الخضره وهنا درت الكفته. ممكن كيف ما قلت لكم انكم تحطوا الروز وديروا فوقه الخضره ومن فوق الكفته وتاكلوا زعما باش اولا تميلونجيو كلشي اولا ديروا الحاجه اللي بغيتو. وكذلك ممكن انكم ديروا هاد الوجبه هذه في سوبيرات وديها معكم للخدمه سهله وما تحتاجش شي حاجات بزاف، يعني كل حاجه تسخنوها بوحدها تقدر تحطوا كلشي في سيبيره وديروه في ميكرووند. وهاد الوجبه هذه يعني انا حضرتها في وقت متفرق لانه ما كنتش خاصني نتغدى بكري. اما ممكن توجد في واحد 30 دقيقه او ماكسيموم. اخر حاجه قررنا نكملوا بها النهار هو كاسكروت اللي بسيط بزاف. خدينا دي توست بحال هكذا ديال القمح. هاد نسكافي هادي ديالت كريم اللي فيها قهوه وحليب وسكر. واخر حاجه البينت باتر ديالت هذا شريتها من الشمال فاش كنت في الشمال. فغادي نديروا الكويسات نديروا فيهم القهوه ديالنا وناكلوا حاجه بسيطه. واخر زعما اخر وجبه غتكون في النهار هي هذه، يعني ما غناكلوش من بعد. الفيديو كمل 3 ديال الوجبات سريعين دغيا صايبتهم. كل حاجه ما خدتش مني بزاف د الوقت. مثلا الغداء ممكن انكم تصايبوا كيف ما قلت في واحد 30 دقيقه او ماكسيموم. انا خديت فيه وقتي، بديت مع الصباح قطعت الخضره راسها وجدت هذاك الخضره بوحدها وعاد خديت 3 وجدت الكفته وهكا، لانه
انا مرتاحه بوحدي في الدار، كنتسنى بنت خالتي يجي من القرايه، فما عنديش حتى شي مشكل. اما الناس اللي باغيين يوجدوا اكله سريعه فهذه اسهل واسرع اكله ممكن تصايبوها، وفيها بزاف ديال الفوائد. كيف ما شفتوا في اللومجه في كاسكروط درنا لي توست اللي بالقمح. اولا هادوك لي توست مفيدين بزاف. زبده الفول السوداني اللي مسوسه، ما تاخذوش اللي فيها الشوكولاته او اللي فيها العسل، هذيك مسوسه ما فيهاش حتى شي حاجه، يعني فيها فقط كاوكاو. وهذوك الساشيات ديال القهوه اللي سريعين جدا جدا جدا، تدخل عليهم مسخون وها هما واجدين. اما الفطور، هذاك الفطور خلاص غزال بزاف وكيشبع لانه فيه الشوفان، والشوفان كيشبع بزاف. كنتمنى انه هاد الوصفات يكونوا ساهلين وتكونوا تعلمتوا كيفاش انكم تديروهم، وانكم تقتصدوا من الوقت وتقتصدوا حتى في الفلوس. ما غنطولش عليكم اكثر، غنتمنى انكم تابوناو لاشين وديروا تفعيل الجرس وتابوناو ليا الانستغرام ديالي. مرحبا بكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وفي مغامره جديده وفي مواضيع جديده. مني لكم الف تحيه، السلام عليكم.